السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد وصفه جديده. اليوم غنحضر معكم البسبوسه كتجي هشيشه وبنينه. هنا كنحتاج كاس سكر سنيده، نصف كاس حليب، 2 كؤوس من سميده رقيقه، كاس عصير ليمون كاس عصير البرتقال، نصف كاس دقيق، نصف كاس الزيت، 3 بيضات، قبسه من الملحه، بيكنج باودر 8 غرام، سكر فاني، قشور ليمون، برتقاله وحده. على بركة الله ندوزو الطريقة. كنضيف البيض وكنزيد كاس السكر وكنزيد نصف كاس الزيت وكنزيد سكر فاني وكنزيد قبسة من الملح. المرحلة كنخلط مزيان حتى كنحصل على هاد الخليط. زيد حليب، عصير البرتقال، وكنزيد السميده والدقيق وخميرة الحلويات 8 غرام. نعاود نخلط جميع المكونات. هنا زدت كاس معمر ديال السميده مع عندي العجينه جاريه وزدت ليها تقريبا كاس، وكنخلط حتى كنحصلوا على هذا الخليط وكنخليه جانبا 10 دقائق بين ما تشرب السميده. وفي الاخير كنزيد قشور برتقال. وكنشعل الفران من قبل، كنشعلو على 200 درجه، كنشعلو فقط من التحت. ندخلها للفران تقريبا نص ساعه ولا 35 دقيقه كطيب. هنا غنحضر السيرو باش غنسقي الكيكه او البسبوسه. كنحتاج عصير الليمون، نصف كاس ماء، نصف كاس سكر. خليه فوق البوطه حتى الغليان وكنطفي عليه وكنخليه حتى يكون بارد وكنصفيه وكنسقي به الكيكه البسبوسه. ما خرجتها من الفران وباقا سخونه كنسقيها بالسيروم ديال البرتقال. وفي الاخير كنزينها بالكوك، كتجي روعه في المذاق. جربوها وردوا عليا. وهذه هي وصفة اليوم. نتمنى تعجبكم الوصفة وما تنسونيش في اللايك والاشتراك والتعليق زوين. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. وهذا هو الشكل ديالها من الداخل، كتجي هشيشه وخفيفه وكتذوب في الفم.